السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة بساطتي في بيتي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيدة وبخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم كيفاش نقصوا بيجامه، يعني السيدة جاتها طويلة وغادي نقصوها اليوم. غادي تشوفوا معايا الطريقة كيفاش غادي نقصها. وبالنسبة لهاد البيجامه اللي عندي راه هي الثوب ديال المبره، وكنصيحه نبغي نعطيها لكم بالنسبة لهاد الثوب المبره، ضروري كيخص السيدة تلبس البيجامه ديالها او اي حاجة كانت باغا تنقصها ضروري تلبسها، حيت الثوب المبره كيتجبد، يعني كيتزاد في الطول. ها نتوما، حيت هو كيتيري سواء لا في الطول او لا في العرض كيتيري. يعني الا جابت لكم مثلا شي جلابه او لا شي بيجامه كتجي قدها وتقول لك نقصي لي على هاد العبار، لا، يعني ما تنقصيلاش على هذاك العبار، انت غتنقصي لها على داك العبار، ولكن انت راكي ما عارفاش باللي داك الثوب، هاد الثوب ديال المبره راه كيتجبد. انت فاش غادي تنقصيها لها يعني على اساس راه صافي جابت لك بيجامه كتجي قدها او لا جلابه كتجي قدها، صافي قالت لك خدي لي العبار عليها. يعني ضروري كيخص السيدة تلبس الحويجه، تلبس البياسه ديالها اللي باغا تنقص. غير في ثوب المبره، انا كنهضر لكم هاد المعلومة اللي عطيتكم غير في ثوب المبره، يعني ضروري تلبسها وعاد خدي لها العبار. نبداو على بركة الله. ها نتوما كما كتشوفوا هذه بيجامه جابتها السيدة راها طويلة عليها، وكيف ما قلت لكم راني علمتها، يعني لبساتها السيدة ودرت طباشير هنا او لبانكا او اي حاجة باش تعلموا بها العلامة ديالكم. هذا هو القياس هي اللي بغات، يعني انا فاش خديت لها العبار راه هكا غادي تكون البياسه ديالها، هذا هو الحد ديال العبار ديالها. اول حاجة غادي نديرو باش نقصوا هاد البيجامه هادي، ضروري الكتف يكون مع الكتف هكا بحال هكا. هانتوما الكتف يجي مع الكتف بهاد الطريقة هادي، هانتوما هكذا نقادو اليدين، نديرو وحده على وحده، ومن هنا في هذا التركيز هذا من تحت الابط حتى هو نفس، يكون عندي نفس العبار ديال اللي لتحت هو اللي خديت الفوق. هانتوما المهم ندير جهة على جهة، يكونوا متساويين في الكتاف ويكونوا متساويين في تحت الابط في التركيز. وغادي نجي لهنا للجلايل هنا، وغادي ناخذ نشوف الخياطة ديالي ها هي فين كاينه، الجنب ديال الخياطة، وغادي نلاقيه مع الخياطة الثانية بحال هكا بهاد الطريقة. هانتوما هنا عندي في الكتف وهنا لاقيهم، وغادي نسرح البياسه ديالي ونبقى نقادها، ما نجبدهاش، يعني الثوب كيتيري ما نجبدش، انا غير نقاد باش ما يبقاوش دوك الطويات، حيتاش انا بغيت نقص في الطول. هانتوما كنقادها هنا مزيان، يعني هنا ما نحاولش انني نجبدها ونولي نقاد هاد الجهة مع هاد الجهة، كما كتشوفوا هنا الفوق راها طويلة على التحت، ما نحاولش نقادها انا ونجبدها، غنحطها كيف ما هي. هانتوما بحال هكا غادي نحطها صافي. غادي نكحزها باش تبان لكم في الكاميرا، غير باش نقطع. هانتوما غادي نجيبو، غناخدو السنتيم ديالنا وغادي ناخد الطباشير على هاد الطريقة هادي. يعني كيف ما قلت لكم هنا هذا هو الحد ديال السيدة، انا ما غاديش نجيب المقص وغادي ندوز نيشان هنا نقطع بالمقص هنا، لا، انا كنخلي 4 سنتيم اللي كنخلي من هاد العلامة اللي علمت للسيدة العبار ديالها، غادي نحط سنتيم وغادي ناخذ 4 سنتيم. ها هي فين جاتني 4 سنتيم، يعني هاد الطباشير اللي حطيت هنا هو اللي غادي نقطع. هانتوما شفتوا راه ما كاينش بزاف، ما بقاش بزاف ديال الثوب، وغادي ناخذ غنحط السنتيم ديالي بحال هكا مقاد على هاد الشكل هذا، وغنطراسي غير traçage خفيف هكا غير باش يبان لنا فين غادي نديرو المقص بحال هكا. وغادي نجي لهنا في هاد الجنب هذا باش ما تجيش هابطة، غنطلع بواحد 2 سنتيم ها هي صافي. وغادي نحاول نقادها بحال اللي كنفصل بياسه من الاول صافي. هنا تراسيت، دابا غادي نقطع بالمقص. بسم الله. هانتوما هنا انا راني شاده هنايا بحال باش ما يزلقليش الثوب تحتاني اولا ما يتحكمش في التقطاع صافي. هكذا كتجي. هانتوما شوفوا كي مقاده، هذا مقاده نيشان. من بعد ما ساليت تقطع. غادي نجي للبلاصه اللي تراسيت فيها العبار ديالها، غادي نقلبها على الظهر ديالها كما راه باينة. المهم راه التليفون موضح. وغادي نطراسي، يعني كنطراسي على جوج في البلاصة التحتانيه والفوقانيه، ونفس العملية في الطرف اللي لتحت. غنحط يديا في البلاصة فين مطراسيه الفوق وغنطوي بحال هكا. علاش كندير هاد العملية؟ حيت كتسهل عليا الطويان فاش كنكون كنخيط، راه كتسهل عليا الخدمة. ونفس الشيء غادي نديرو هنايا، غنكحز غير واحد المسافة قليله وغادي نطوي على هاد العبار بحال هكذا هكذا، وندير نفس العملية ونتاكد نشوف واش مقاد العبار هو هذاك. هاي بحال هكا صافي. كنطراسي الفوق والتحت، ونولي عاوتاني كناخذ هادو بجوج نحطهم ونطراسي هنا الفوق والتحت. صافي غادي نمشي غادي ندوز لهم السورجي. وبالنسبة للمبره راه ما كنطويوش على 4، راه ما كنديروش بحال هكذا وهكذا، لا هذه عملية غلطه. يعني راه كيخصنا غير في نفس البلاصة فين طراسينا صافي كنديرو بحال هكا هكذا، وكندوزو الخياطة ديالنا على هاد الجلايل كاملين. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال اعجابكم وتكونوا استفدتوا مني. واي حاجة بغيتوها في هذا مجال الخياطة مرحبا بكم والف مرحبا، خليوها لي في les commentaires وغادي نجاوبكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.